المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، ونصلي ونسلم على خير خلق الله النبي الأمي محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا رب صل على النبي المصطفى ما أمت الزوار مسجد يثربا، يا رب صل على النبي وآله ما غردت في الأيك ساجعة الربا. يا أيها الراجون خير شفاعة من أحمد صلوا عليه وسلموا، صلى وسلم ذو الجلال عليه ما لبى ملب أو تحلل محرم. حديثنا هذه الليلة كما سمعتم أنه النبي صلى الله عليه وسلم في بيته، محمد صلى الله عليه وسلم نتحدث عنه لأنه قائد الأمة، بل إمام الأمة، فهو أمة في الحياة وأمة في الدعوة وأمة في العبادة وأمة في الطاعة وأمة في الخلق وأمة في المعاملة وأمة في التواضع وأمة في الخيرية وأمة في التربية وأمة في الحياة الزوجية، صلوات ربي وسلامه عليه. يكفي ثناء ربنا سبحانه وتعالى عليه حينما قال: وإنك لعلى خلق عظيم. خير من أكل، وخير من شرب، وخير من نام، وخير من صلى، وخير من صام، وخير من اعتمر، وخير من حج، وخير من أقلته الغبراء، وخير من أضلته الخضراء. لا يحب المتكبرين، هو سيد المنكسرين، صلوات ربي وسلامه عليه. كيف لا وهو أعظم أب وأكرم زوج وأزكى بشر وأفضل خطيب. زكى الله سمعه وزكى بصره وزكى عقله وزكى لسانه وزكى هديه وزكى شرعه وزكى أصحابه، صلوات ربي وسلامه عليه. شرفه ربنا بالنبوة وأكرمه بالرسالة، وأيضا رفعه بالقيام والعبودية، وشق له من اسمه كي يجله، فذو العرش محمود وهذا محمد، نبي أتانا بعد يأس وفترة من الرسل والأوثان في الأرض تعبد، فأمسى سراجا مستنيرا وهاديا يلوح كما لاح الصقيل المهند، فعلمنا الإسلام فأنذرنا نارا وبشر جنة، وعلمنا الإسلام فالله نحمد. اعتاد القراء، اعتاد المطلعون على أخبار الناس على ما تطالعنا به الصحف اليومية والقنوات الفضائية من أخبار كثيرة، وكأن الخير قد نزع من الأمة. الأخبار التي تقرأ هي في الطلاق وكثرة الطلاق وتشتت الأسر، والإحصاءات التي ترد إلينا صحيحة أو مغلوطة، والناس دب في قلوبهم اليأس، فأصبح لا يرى إلا السوء رغم أن الأمة فيها خير. تسمع أن فلانا طلق زوجته لأن الملح زاد في الطعام، وتسمع أن فلانا ضرب زوجته لأن السكر زاد في الشاي، وتسمع أن أسرة تشتتت بسبب كلمة بسيطة حذر الشيطان ثم كبرها. أين نحن من هدي المصطفى صلى الله عليه وسلم؟ لكن في زمن فلان من الناس طرف، إن كان الزوج أو الزوجة، يطالب بحقه وينسى واجباته. أين نحن
من محمد صلى الله عليه وسلم وبيت محمد صلى الله عليه وسلم يوم أن يعطي ويأخذ صلى الله عليه وسلم، يوم أن يصبر، يوم أن يعذر، يوم أن يتواضع، يوم أن يرفق، يوم أن يرحم صلى الله عليه وسلم. هل عندنا مسؤوليات والنبي صلى الله عليه وسلم ليس لديه مسؤوليات؟ النبي صلى الله عليه وسلم كان يتحمل شيئا عظيما من المسؤوليات، لكنه كان لا ينسى حقوق زوجته بل زوجاته، يعاملهم بمنتهى الرأفة وبمنتهى الرقة وبمنتهى العطف وبمنتهى المحبة، محبة نهر جاري. ما أحوجنا في زمن الماديات إلى هذا الحب، إلى هذا التواضع، إلى هذا السماع، إلى هذا التنازل، إلى هذا الصبر. نحتاج في بيوتنا إلى أن نقتدي ببيت النبي صلى الله عليه وسلم. ولعلي قبل أن أصل إلى الموضوع أن أبين لكم ذلك البيت الذي كان ينزل فيه القرآن وكانت يخرج منه العدل، ذلك البيت الذي كان ينزل فيه الوحي، ذلك البيت الذي كانت ترتفع منه الصلوات، ذلك البيت الذي لطالما كثر فيه التسبيح، ذلك البيت الذي رحم وأحب وأضحك وأسعد صلوات ربي وسلامه عليه. هل بيت النبي صلى الله عليه وسلم أكبر من بيوتنا؟ لماذا النبي صلى الله عليه وسلم بيته حجرة واحدة؟ يقول عبد الله بن عمر: كنت أزور أختي حفصة أزورها في بيتها فأنحني لقصر السقف وضيق الغرفة، لكنها مليئة بالسعادة. أما بيوتنا فثلاثة أدوار وغرف كبيرة. ثبت في السير أن أكبر حجرة هي حجرة عائشة رضي الله عنها وأرضاها، كانت 5 في 3 متر، 5 متر في 3، حجرة واحدة، لكن ملأت الدنيا عدلا، وملأت الدنيا محبة، وملأت الدنيا أخبارا، وملأت الدنيا حتى أحكاما فقهية ومواريث وتعليم للأمة. لكن بيوتنا وفيها خير كبرت، الابن له غرفة، والابن الآخر غرفة، والبنت غرفة، والشغالة غرفة، والزوجة غرفة، والملابس غرفة، والمكوى غرفة، حتى كثرت الغرف، لكنها لم تملأ سعادة، وضاقت بنا حتى لم نستطع نقول نحتاج إلى ملاحق، ونحتاج أيضا إلى غرف خارجية، ونحتاج إلى مجالس، ونحتاج إلى مستودعات، والنبي صلى الله عليه وسلم غرفة واحدة. هذا هو البيت، ليس السعادة وليس الحكم وليس التواضع وليس الرحمة هي باتساع الغرف وكبر البيوت، إنما هي بما يوجد فيها من العدل والصدق والمحبة والتقوى والرحمة. بيت النبي صلى الله عليه وسلم بني من اللبن، وأيضا غطي بالسعف، حجرات صغيرة. النبي صلى الله عليه وسلم ملأ هذه الحجرات قرآن يشع منها، ويشع منها ذكر وقيام وتسبيح وصلوات. هذه الغرف لطالما صعد منها آيات تتلى، لكن لعلنا نقارن كيف بيوتنا. هل صعد منها آخر الليل آيات تتلى؟ هل صعد منها دعاء في الثلث الأخير من الليل حينما يتنزل الرب إلى السماء الدنيا فيقول: هل من سائل، هل من داع، هل من مستغفر؟ كم يا أخوان والله من مجهول في الأرض لكنه معروف في السماء، وكم من معروف في الأرض لكنه مجهول في السماء. أسأل الله أن يجعلنا وإياكم ممن يعرف في السماء. العظماء التجار أهل اليسر والمال يبنون قصورا، يأتي هارون الرشيد فيبني قصرا، وهو الذي كان يقول للسحاب: أمطري أن شئت،
فسوف يأتيني خراجك، لأنه ملك الأرض. كانت زبيدة زوجته تنظر في الحج فترى الناس على هارون الرشيد فتقول: إيه يا هارون، هذا هو الملك الحقيقي. هارون بنى قصر وجمله وحسنه، وتخيل كيف يكون قصره، ثم دعا الناس: تعالوا لتروا قصري، ثم امدحوا قصري. في آخر المطاف نادى الشاعر أبو العتاهية قال: أنت رجل إعلامي وأنت شاعر، سوف يصل كلامك إلى منتهى الأرض، فاثن على قصري وامدح قصري. قال: عش ما بدا لك سالما في ظل شاهقة القصور، تغدو عليك بما أردت مع الغدو مع الرواح، فإذا النفوس تغرغرت بزفير حشرجة الصدور، فهناك تعلم موقنا ما كنت إلا في غرور. أتيت إلى رجل لدعم مشروع خيري وهو من أهل اليسر والثراء، فكان يجلس معي ويضع حبة تحت لسانه، فقلت: هذا المال وهذه القصور وهذا الثراء، لماذا تضع هذه الحبة؟ قال: والله لا أستطيع أن أجلس مع أحد الضيوف أو أن أجلس قليلا حتى أضع هذه الحبة. ثم بعد ذلك قال: قوموا على الغداء. لم يقم. أتدرون والله ما أكل إلا زبادي، وأيضا أكل بسيط، ونحن نأكل في أيضا النعم. قال: والله أني لا أستطيع أن آكل، ولو أكلت لمت. والثراء والتجارة. ثم خرجت من بيته فإذا عمال يحفرون حفريات، وإذا ذلك العامل يأكل تميس وفول وتحت حرارة الشمس، وإذا هو يضحك بضحكات مرتفعة وكلام مع صاحبه. فقلت: سبحان الله، هذا يأكل التميس ويأكل الفول لكنه مسرور سعيد، وهذا يعني عنده جميع أنواع الطعام لكنه لم يهنأ بطعامه. أما أكل حبيبكم صلى الله عليه وسلم لم يكن همه في ذلك البيت هو الطعام، ولم يكن همه في ذلك البيت هو الموائد ولا لذائذ الأكل، لكنه كان الهم الكبير ما ذكرته لكم. كان لا يرد طعاما ولا يكره طعاما ولا يعيب طعاما، كان يحب الكتف والذراع. وكان صلى الله عليه وسلم قد مات ولم يشبع من خبز البر ولا الشعير. وقالت عائشة: كان يمر علينا الهلال والهلالين والثلاثة لا يوقد في بيتنا نارا، فهل جعنا؟ هل ظمئنا؟ حبيبنا صلى الله عليه وسلم الذي ملأ تلك الحجرات عدلا ورحمة وسعادة، رغم ما سمعتم من أكله، حتى أنه جاءه ضيف يوم من الأيام فقال: من يضيف ضيف رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ وفي رواية: وله الجنة. فأخذه ذلك الرجل وضيفه أبو أيوب الأنصاري، ثم بعد ذلك عجب الله من صنيعهما. ثم النبي صلى الله عليه وسلم يخرج يوم من الأيام فيقابل أبو بكر وعمر رضي الله عنهما وأرضاهما، قال: ما أخرجكما في هذه الساعة؟ قالوا: يا رسول الله ما أخرجك أنت في هذه الساعة التي لا تخرج فيها؟ قال: أخرجني الذي أخرجكما، انطلقا معي. فانطلقا إلى بيت أحد الأنصار أبي الهيثم بن التيهان رضي الله عنه وأرضاه، فلم يجدوه بالبيت ووجدوا امرأته، فقدمت البسر والتمر والرطب. ثم جاء أبو الهيثم بن التيهان فقال: مرحبا، من أكرم اليوم مني أضيافا. ثم أخذ المدية فقال: إياك والحلوب. ثم ذبح لهم جديا، ثم شقه نصفين، ثم طبخ نصف، ثم شوى نصف. انظر، قال النبي صلى الله عليه وسلم لهم وهو ينكث في الأرض: اجتمع لكم اليوم بسر وتمر ورطب وطبيخ وشواء، والله لتسألن عن هذا النعيم. كم شبعوا مرات، كم نوعوا مرات، إنما هي مرة واحدة. هذا هو بيت النبي صلى الله عليه وسلم، لا يوجد فيه شيء
يأتي الأعرابي ويأخذه بتلابيبه ويجذبه ويقول يا محمد أعطني من مال الله لا من مالك ولا من مال أبيك، فيدخله في البيت ويقول خذ ما شئت واترك ما شئت، فلم يجد شيئا قال رحمك الله بأبي أنت وأمي ما رأيت معلما خيرا منك، قال اخرج إلى أصحابي فأبلغهم بما دار بيني وبينك. هذا هو بيت محمد صلى الله عليه وسلم. كان يأتي إلى نساء فيقول هل عندنا طعام؟ فيقولون لا، فيقول إني صائم. وهو الذي لو طلب الدنيا لكانت ذهبا وفضة، لكنها بيوت امتلأت عدلا. بيوتنا فيها جميع أنواع الملذات، فهل وجدنا سعادة؟ هل وجدنا راحة؟ هل وجدنا اطمئنان؟ هل سلمت الزوجة منا؟ هل سلم الأولاد منا؟ هل قمنا في بيوتنا بما كان النبي صلى الله عليه وسلم يقوم؟ انظر إلى ثوبة في بيته، تقول أم سلمة كان أحب الثياب إلى النبي صلى الله عليه وسلم القميص والعمامة، ليس عنده أنواع مثلنا. الليلة هذه أنا آتي ببشت أبيض وغدا بأسود وبعدها أيضا بلون آخر، هذه نعم الله علينا، هل شكرناها؟ هل حمدناها؟ كنا نقول آباؤنا عاشوا في شظف من العيش، أخشى أن يأتي أولادنا ويقولون آباؤنا عاشوا في رغد من العيش. أسأل الله أن لا يكون ذلك، وأسأل الله أن يديم النعم علينا. ليس عنده أنواع صلى الله عليه وسلم، يفضل الثوب الأبيض، قال البسوا في حديث ابن عباس من ثيابكم البياض. تأتي حبرة يمانية هدية فيفرح بها أشد الفرح صلى الله عليه وسلم، فيأتي صحابي ويقول يا رسول الله أعطني، وهو يعلم أنه لا يرد سائلا فأعطاه، فعنف عليه الصحابة قالوا إنك تعلم أنه لا يرد سائلا، فلماذا تسأله هذه الحبرة التي رأيت بشائر الفرح على وجهه صلى الله عليه وسلم؟ قال والله إني لا أريد أن أخرج بها وأذهب وآتي، لكني أريد أن تكون كفن لي، لأنها قد مست جسد النبي صلى الله عليه وسلم. التلميذ عمر يأتيه الأعرابي، عمر الذي فتح الله في زمنه 24 دولة من الدول الحالية، عمر الذي يأتيه الخراج من كل مكان، يأتيه أعرابي وثوب عمر في كما ثبت في السير عند السهيلي وغيره أن في ثوبه 23 رقعة ملونة من غير لون الثوب الأساسي، عمر رضي الله عنه وأرضاه. فيطرق عليه الأعرابي الباب فيفتح فيقول يا عمر الخير جزيت الجنة، اكسب بنياتي وأمهن وكلنا في ذا الزمان جنة، أقسم بالله لتفعلن. من يقسم على عمر الذي تفر الشياطين منه، الذي قال إيهن يا ابن الخطاب والذي نفسي بيده ما سلكت فجا إلا سلك الشيطان فجا آخر، يمشي فتمشي أمامه امرأة حامل ثم تلتفت خلفها فإذا عمر يمشي خلفها فتسقط جنينها من الخوف، عمر رضي الله عنه وأرضاه. لكن أحد الصبية كان يقول أتريدون أن أبكي لكم أمير المؤمنين؟ فيقولون كيف ذاك؟ فيأتي يا عمر، يقول طفل صغير، فيقول نعم، قال اتق الله يا عمر، فيخر على ركبتيه ويبكي ويقول عقلها الطفل، عقلها الصغير وجهلها عمر. عمر يجهلها الذي بشر بقصر في الجنة، قال يا عمر الخير جزيت الجنة، اكسب بنياتي وأمهن وكلنا في ذا الزمان جنة، أقسم بالله لتفعلن. قال وإن لم أفعل يكون ماذا؟ قال والله عنهن لتسألن يوم تكون الأعطيات منا ويوقف المسؤول بينهن إما إلى نار وإما جنة. فقال ادخل، ثم دخل فأخذ فروة عمر ثم أعطاه ممزقة، فقال يا أمير المؤمنين أتأزأ بحالي؟ أتهزأ بحالي حينما رأيت الفقر يبدو علي فتعطيني هذه؟ قال والله لا أملك إلا هذه. قال يا أمير المؤمنين إني قد جعلتها صدقة عليك، جعلتها
صدقة عليك. الذي تأتي الحلوى من بلاد الشام فيشتري الناس جميعا، ثم تقول زوجته اشتر لنا، فيقول ما عندي مال. اجمعوا إلى آخر السنة ثم اشتروا. فيقول شوقي لما اشتهت زوجه الحلوى فقال لها من أين لي ثمن الحلوى فأشريها. هذا هو التلميذ الذي استفاد من المعلم صلوات ربي وسلامه عليه. صلاة في بيته أخشع صلاة وأجمل صلاة وأزكى صلاة وأعظم صلاة. لم يؤثر عنه أنه صلى فريضة في البيت. ما هو حالنا؟ نسأل الله أن يتجاوز عنا. نصلي في بيوتنا ونتقاعس ونتكاسل عن المسجد ونقول حتى يقيم، إذن أصلي في بيتي حتى أطرد الشياطين. ثبت عند أهل العلم أن الذي لا يصلي مع الجماعة ولا يصلي في المسجد من غير عذر أن فيه خصلة من خصال النفاق. أسأل الله يجيرنا وإياكم. وقال هو الذي يقول اجعلوا في بيوتكم من صلاتكم، يعني السنن. أفضل الصلاة من غير المكتوبة صلاة الرجل في بيته. لا تجعلوا بيوتكم قبورا. أما حاله في بيته مع بناته رغم محبته لبناته رضي بطلاق ابنتيه أم كلثوم ورقية من عتبة وعتيبة أبناء أبي لهب. حبه لفاطمة انظر في بيته شع ذلك البيت حبا ورقة وعطف ورحمة ورسائل للأمة. حينما كانت تأتي فاطمة فيقوم لها النبي صلى الله عليه وسلم الذي صلى ب300 رسول و24,000 نبي وعرج إلى السماء وكلمه الله دون ترجمان، وأيضا يشفع ويتخلى الأنبياء، يقوم لابنته ثم يقبلها في جبينها ثم يجلسها مكانه. أين من احتقر البنات؟ أين من يظل وجهه مسودا وهو كظيم؟ إذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. بعض الناس يتضايق. من الناس من طلق زوجته لأنها تأتي بالبنات، من الناس أيضا لا يحب البنات، من الناس أيضا من يسميهم بغير أسمائهم. النبي صلى الله عليه وسلم أحب فاطمة ولم يأذن لعلي أن يتزوج عليها بأم كلثوم بنت أبي جهل حتى مات صلى الله عليه وسلم، حتى ماتت. قال إنها مضغة مني، إن فاطمة مضغة مني. كان يحبها حبا شديدا وكانت تحبه وكانت أشبه الناس به. صلى الله عليه وسلم بكى على رقية رغم أنه قدم من غزوة بدر وهو سعيد بالانتصار. حينما فرق الله بين الحق والباطل جاء ورقية تدفن وعثمان زوجها رضي الله عنها قد خلفه من المعركة ليقوم على رعايتها. بكى صلى الله عليه وسلم وبكى على أم كلثوم وبكى أيضا على زينب صلى الله عليه وسلم. هذا هو حب النبي صلى الله عليه وسلم. كان يزور بناته، كان يتفقد أحوالهن، كان يمر على بيوتهن، كان يسأل عندما جاءت زينب بعقد أمها حتى يكون فداء لأبي العاص بن الربيع زوجها وهو كافر وقد قبض عليه، فجاءت بالعقد فتذكره وأخذه أمام عينيه وتذكر الزوجة وتذكر خديجة وتذكر هديتها في يوم زفاف ابنتها. هذه هي الهدية. قال النبي صلى الله عليه وسلم وهو يحث الصحابة أن يعتقوا أو أن يعطوا هذه المرأة زوجها وأن يفدى من الأسر بهذا العقد، فكأنهم عرفوا وهم الموفقون. قالوا يا رسول الله لها العقد ولها الزوج، فسر النبي صلى الله عليه وسلم. وأيضا خرجت ثناياه وأيضا أشرق وجهه صلى الله عليه وسلم. حث على قيام الليل في البيت حتى أنها تأخذ منحنا جميلا في نضح الزوجة لوجه زوجها بالماء. لكن لو تنضح زوجها بالماء الآن بيطلقها. يا أخوان قبل أسبوعين يتصل أحد الناس ويقول والله أني طلقت زوجتي 100 طلقة وأني ظاهرتها. لماذا؟ لأنها ضربت الولد ابنهم صغير كأنه عبث قليلا بالمطبخ فنقض الميثاق الغليظ وطلقها 100 وظاهرها. قال أنت علي كظهر أمي. أرأيتم
أين يصل الغضب وكيف يصل المنحنى الخطير في بيوت الأزواج. اليوم وأنا آتيكم إلى هذا المكان شاب يقول: إنا نخالع أختي من زوجها وإنه يغالي ويطلب كثيرا، المهر 40 ونريد أن نرد له 40 لكنه اشترط 80 ألفا. أرأيتم الممارسات التي تمارس في البيوت وتمارس على أمهات الأبناء، وأيضا تمارس كم في المحاكم، كم أيضا في دار الإفتاء، كم أيضا من المطلقات، كم أيضا من أيضا المرأة تخرج من بيتها، كم أيضا تغضب المرأة، كم يغضب الزوج. أشياء كثيرة جدا. أنا لا أميل على طرف لطرف آخر، لكن النبي صلى الله عليه وسلم يعني حث على قيام الليل حتى في البيوت، حتى تخلى هذه البيوت من الشياطين، وحتى تكون فيها السكينة وتكون فيها الرحمات، تتنزل الرحمات، وحتى يثني الرب على من يفعل ذلك الشيء. أما النبي صلى الله عليه وسلم حتى في بيته مع خادمه هو الذي يقول لأبي مسعود، قال: يا رسول الله كم أعفو عن الخادم أو الغلام؟ قال: 80 مرة. اعفو عنه اعفو عنه اعفو عنه. وقال: لو لم تعتقه لمستك النار. أما ماله صلى الله عليه وسلم حتى تقولون أن النبي صلى الله عليه وسلم يفعل ذلك لأن عنده مال ومرتاح نفسيا، لكن نحن أقساط في البنوك، وأيضا ديون، وأيضا غموم، وأيضا بيوت يعني فيها صعوبة، وأيضا مناسبات، وأيضا زواجات، وأيضا اقتراض. أشياء كثيرة هي السبب في مثل هذا الأمر. النبي صلى الله عليه وسلم ليس له مال، وليس له تجارة، ليس عنده مزارع، وليس عنده مخططات. ماذا أغنى المال عن قارون؟ وماذا أغنى المال عن فرعون؟ وماذا أغنى المال عن أبي جهل؟ وماذا أغنى المال عن أبي لهب؟ هل أغنى عنهم شيء؟ إنما هم في تعاسة، إنما هم في نار تتلظى. لم يخلف صلى الله عليه وسلم درهما ولا دينارا، مات ودرعه مرهون عند يهودي في 30 صاعا. هذا هو محمد صلى الله عليه وسلم. في بيته يخرج من ذلك البيت فيذهب إلى المقبرة فيزور والداه، ثم استأذن ربه أن يستغفر لأمه فلم يأذن له، واستأذن ربه أن يزور قبر أمه فأذن له. من منا زار قبر أبيه وأمه في حدود شهر أو في شهرين؟ إنا نقصر في هذا الجانب. مطرف بن عبد الله بن الشخير كان يزور المقابر عشية كل خميس ليلة الجمعة فيسلم عليهم ويدعو لهم، وفي ليلة مطيرة كأنه لم يذهب إليهم يقول: نمت فرأيت فيما يرى النائم أن أهل المقابر يأتون إلي فيقولون: يا مطرف أين أنت منا ليلة البارح؟ يا مطرف والله أننا نستأنس بدعائك من الجمعة إلى الجمعة. يا مطرف قل للناس يستكثروا من لا إله إلا الله فإنه قد حيل بيننا وبينها. زار عمر بن عبد العزيز المقابر بعد أن صلى بالناس العيد، ثم انحرف على المقبرة، ثم جلس وعلى ركبتيه وقال: أتيت القبور فناديتها أين المعظم والمحتقر؟ تفانوا جميعا فما مخبر، وماتوا جميعا ومات الخبر. تروح وتغدو بنات الثرى الديدان فتمحو محاسن تلك الصور. فيا سائلي عن أناس مضوا أما لك فيما مضى معتبر؟ إلا والله أن لنا فيما مضى معتبر. ثم جاء إلى أصحابه وقال: أتدرون ماذا يقول الموت؟ قالوا: يا أمير المؤمنين والله لا نعلم ماذا يقول الموت. قال: يقول: بدأت بالحدقتين فأكلت العينين، وفصلت الكفين عن الساعدين، والساعدين عن العضدين، والقدمين عن الساقين، والساقين عن الفخذين. ثم بكى وأبكى الناس. كان يحب قرابته صلى الله عليه وسلم حتى أنه أنذرهم وحذرهم. أريد أن أتحدث لكم في هذه العجالة عن ذلك البيت وعن رحمة النبي صلى الله عليه وسلم بزوجاته. لماذا نجح في بيته؟ اسمعوا إلى المقومات علنا
أن نأخذ بهذه المقومات حتى ننجح في بيوتنا. ما أحوجنا إلى القدوة؟ النبي صلى الله عليه وسلم هو القدوة. الناس الآن اقتدوا بالممثلين والممثلات والعشق والغرام والمحبة وغيرها، فبطلت البيوت وضاعت البيوت وذابت في هذه المحرمات. أما إذا عدنا إلى بيت النبي صلى الله عليه وسلم عشنا عيشة هنيئة. اسمع، نجح في بيته ومع زوجاته لأنه عرف واحد، عرف مشاعرها وأحاسيسها. هل المرأة لها مشاعر؟ هل لها أحاسيس؟ نعم. كان صلى الله عليه وسلم يقول: يا عائشة والله أني أعلم إذا كنت علي أو عني راضية وإذا كنت عني غضبان. أما إذا كنت عني راضية فتقولي لا ورب محمد، وإذا كنت عني غضبان قلت لا ورب إبراهيم. هذا في مسلم. انظر حتى ما تهجر إلا اسمه. قالت: يا رسول الله والله لا أهجر إلا اسمك. يعني القلب يحبك لكن أهجر اسمك. انظر كيف. رغم ذلك لو قالت امرأة لا يعني ورب أبي مثلا، يقيم الدنيا ولا يقعدها. بعض الناس أيضا يقول قدميني على الأب وقدميني على الأخ وقدميني على كذا. الزوج مقدم، لكن يا أخوان إذا عرف مشاعرها وأحاسيسها نجح. هذا الأمر الأول. الأمر الثاني: يقدر غيرتها وحبها. النساء جبلن على الغيرة، والمرأة تغار، والمرأة خلقت من ضلع، وإن أعوج ما في الضلع أعلاه. إن أتيت تقيمة كسرت وكسرها طلاقها. قال صلى الله عليه وسلم: استوصوا بالنساء خيرا. النبي صلى الله عليه وسلم عندما أخبرتنا أم سلمة تقول: أتيت بصحفة، بطعام في صحفة. تخيلوا هذا الموقف لو كان واحد منا يأتيها أضياف صلى الله عليه وسلم في بيته، بيت عائشة، جاء الأضياف فيه، وأيضا النبي صلى الله عليه وسلم في بيت عائشة وفي نوبة عائشة وفي مكان عائشة، لكن ما عندها شيء في بيتها تطبخ للضيوف. فجاء الطعام من بيت أم سلمة في برمة في صحفة، فأخذت عائشة، والذي يقص هذا الكلام أم سلمة، أخذت صخرة قوية ثم رمت الصحفة أو البرمة فكسرتها. هذا الموقف لو كان عندنا ماذا يحصل؟ والله ما تبقى ثانية في البيت. نعرف عقولنا ونعرف استعجالنا ونعرف أيضا سيطرة الشياطين علينا. انظر ضيوف، وأيضا يقول فشلت أمام ضيوفه، رمت الحجر. ماذا اعتذر لها؟ اعتذر لها بأمرين. الأمر الأول قال للضيوف ويرسل رسالة لنا: غارت، يعني هذا الأمر في قلبها، لا تستطيعون أن تنزعوه، لا تستطيعوا أن تنزعوا هذه الغيرة. غارت وهذا مجبول في قلبها. ثم اعتذر لها بالعذر الآخر: أمكم. يعني هذه الذي فعلت هذا الأمر ما هو شيء سهل، ما هي امرأة هينة، هذه أمكم. غارت أمكم، غارت أمكم. ثم قال: صحفة مكان صحفة وطعام مكان طعام. هل نفعل هذه الأمور يا أخوان حتى نكسر بعض أبنائنا إذا جاء بفناجين الشاي أو القهوة ثم وقع منه؟ كسرنا نفسية ذلك الابن وأخرجناه وضربناه وأهناه، فكسرنا نفسيته وأصبح معرضا للخطر طوال حياته من الضعف وكسر شخصيته. أما محمد صلى الله عليه وسلم فكان يبني ويعلم ويرحم ويعتذر ويعذر. النبي صلى الله عليه وسلم حتى يوم أن يقدر غيرة عائشة كان يوم من الأيام يضع رأسه في حجرها، في حجر عائشة رضي الله عنها وأرضاها، فطرق، كان يغفي إغفاءه، فطرق الباب، وكانت التي تطرق الباب هالة بنت خويلد شقيقة خديجة بنت خويلد رضي الله عنهم جميعا، وكان صوتها قريب من صوتها، فقالت: افتحوا الباب،
ففزع النبي صلى الله عليه وسلم، قال كوني هالة كوني هالة. فقالت يا رسول الله أما زلت تذكر عجوز من قريش ماتت أبدلك الله بخير منها، بخير منها يعني هي عجوز، هذه ابنة صغيرة وجميلة، أبدلك الله خير منها. غضب النبي صلى الله عليه وسلم، قال والله ما أبدلني الله خير منها، وأستني حين طردني الناس، وأيضا ضمتني وأعطتني مالها، ورزقني الله منها الأولاد ولم يرزقني من غيرها. قالت يا رسول الله استغفر لي، قال قومي فاستغفري لخديجة أستغفر لك. فاستغفرت لخديجة فاستغفر لها ودعا لها. قالت والله ما ذكرت خديجة بعد ذلك اليوم إلا بخير. انظر قدر غيرتها صلى الله عليه وسلم وعلم مشاعرها. الأمر الثالث، كان يتفهم نفسية وطبيعة هذه المرأة. المرأة تحيض، والحيض يغير في نفسيتها، والمرأة تلد، والولادة تغير في طبيعتها ونفسيتها. المرض، القيام بالبيت، التعب مع الأولاد، أشياء كثيرة جدا. يعني النبي صلى الله عليه وسلم يتحمل هذا الأمر ويتفهم. قال استوصوا بالنساء خيرا فإنهن خلقن من ضلع. انظر يتفهم طبيعتها. ثم قال لا يفرك مؤمن مؤمنة إن كره منها خلق رضي منها آخر. هذه المرأة تجيد الطبخ لكنها كثيرة الصراخ، فأنا أحبذ فيها هذا الجانب ولا أعنفها بهذا الجانب. امرأة تغار كثيرا شديدة الغيرة لكنها حافظة لزوجي، حافظة لبيت زوجها، يعني عندها خلق ويقابل خلق حسن، فأعزز الخلق الحسن وأصبر عليها في هذا الخلق. وما جاء الطلاق وما جاء الفراق وما جاء التشتت وما جاء انحراف الأبناء إلا من الجانب الآخر. حينما مسكنا، أنا تزوجت هذه المرأة سيئة الأخلاق، لسانها طويل، المرأة هذه تتكلم، المرأة هذه تفعل، لكنه لم ينظر إلى حسناتها. يغاب بالشهر والشهرين وتربي الأبناء، يغاب بالشهر والشهرين وأيضا تقوم على رعاية بيته، أيضا تحسن الطبخ، تحسن التبعل، لكن هذه العادة فيها. ألم يكن في بيت النبي صلى الله عليه وسلم من هذا الجانب؟ الحديث استوصوا بالنساء خيرا، يعني ناقصات عقل ودين. الحديث ليس على سبيل الذم كما يفهم بعض الناس، بل لتعليم الرجال وتفهيم الرجال أن هذه المرأة عندها يعني قصور في نقص في دينها وفي عقلها، أنها لا تصوم ولا تصلي في بعض الأيام حينما تأتي عادتها ونفاسها. وأيضا يعني أن شهادتها أن شهادة امرأتين بشهادة رجل واحد تترك على اعوجاجها في بعض الأمور المباحة ولا تترك على اعوجاجها في المعاصي. الأمر الرابع، يشتكي لها ويستشيرها. والله أن بعض النساء عندهن من المشورة ما يفوق بعض الرجال، وكلنا جربنا هذا الأمر. النبي صلى الله عليه وسلم خير منا وأفضل منا، استشار زوجاته صلى الله عليه وسلم في أدق الأمور. في صلح الحديبية دخل صلى الله عليه وسلم الخباء والخيمة على أم سلمة وقد احمر وجهه. قالت ما لك يا رسول الله؟ قال إنهم لم يمتثلوا أمري حينما أمرت بأن يحلوا. قالت يا رسول الله الأمر بسيط، اخرج إليهم ولا تحدثهم، ثم نادي الحلاق وأمره أن يحلك وانظر. فقال لمعمر بن عبد الله الحلاق، لأنه كان معمر بن عبد الله هو صاحب شعره يعني الحلاقة، ومعاوية رضي الله عنه كان صاحب أظفاره، وبلال صاحب عنزته، وحذيفة صاحب خفه ونعله، وعبد الله بن مسعود صاحب سواكه، وكل واحد منهم له تخصص مع النبي صلى الله عليه وسلم. فقال يا معمر، قال لبيك يا رسول الله. قال دونك رأسي. فبدأ يحلق،
فقال النصف هذا النصف الأيمن أعطه لأبي طلحة فقد أبلى بلاء حسنا في أحد، هذا جزاءه. ثم قسم كل شعرة على المسلمين. كاد الصحابة أن يقتتلوا امتثالا للأمر دون أن يتكلم. دخل على أم سلمة وأثنى عليها بما أشارت عليه. كم من شور قد أشارت الزوجة به، فلا نغفل بعض مشورة النساء، فوالله أن النبي صلى الله عليه وسلم استشار زوجاته. استشرها في زواج ابنتها، استشرها في لون دهانات البيت، استشرها في الفرش، استشرها في الملابس، استشرها في طيبك. يعني لا يضرك هذا ولا يقصر ولا ينقص منك. عمر بن الخطاب يقول: كن مع الرجال رجلا عظيما وكن في بيتك كالطفل. هذا هو. أما بعض الناس فهو في بيته كالأسد يزمجر، الكلمة كلمتي والرأي رأيي وكلمتي لا تتغير وكأنها قرآنا منزلا. هذا ليس تحريضا، لكنه نبين واقعنا وبيوتنا كيف تسير. الأمر الخامس: يظهر محبته ووفاءه لزوجته. بعضنا يقول: أنا ما أبين محبتي لزوجتي حتى أيضا لا تركب على كتفي، أنا ما أبين محبتي لزوجتي حتى لا تطالب بأشياء. يا أخي، الحبيب صلى الله عليه وسلم ما في بيته شيء ومع ذلك يظهر محبته. تأتي عائشة فتشرب من الإناء فيتحين، يلف الإناء أمامها ثم يشرب من المكان الذي وضعت فيه، ثم يأخذ العرق وهو اللحم العظم، فهي تنهس العظم فيأخذ العظم منها ثم يلف العظم في المكان الذي نهست منه وأكلت ثم ينهس منه. هذا محمد صلى الله عليه وسلم، خير الناس وأفضل الناس وأعظم الناس. إذا لم نقتدي به فبمن نقتدي؟ قال: كنت لك يا عائشة، كنت لك كنت لك كأبي زرع لأم زرع، في المحبة، في الوفاء، في المحبة، في التقدير. فقالت: يا رسول الله، بأبي أنت وأمي لأنت خير لي من أبي زرع لأم زرع، أنت أعظم من أبي زرع. وإيش أبو زرع عندك؟ أنت المحبة، أنت الوفاء، أنت الرحمة كلها صلى الله عليه وسلم. بأبي هو وأمي. بعض الناس جاف في العواطف، بعض الناس قاسي الطباع، بعض الناس معدوم المشاعر. يا أخي، أثن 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 أثن، هل تخسر شيء؟ لا والله. إذا كان رب الأرض والسماء يحب الثناء، إذا كان يحب المدح، وهو الذي خلق الناس وأعطى، الكريم المنان الغفور الرحمن الرحيم، يحب المدح، فما بالكم بالناس؟ فما بالكم بالبشر؟ إذا أحسنت طبخة معينة فقل: يا أم محمد، يا أم فلان، بيض الله وجهك على هذه الطبخة، من يساوي ولا أعظم مطبخ في أبها يسوي هذا الأمر. أنت ما تخسر شيء. أثن وأثن وأثن. هذا هو هدي محمد صلى الله عليه وسلم. الأمر السادس: كان يختار أحسن الأسماء لها. كان صلى الله عليه وسلم يقول لعائشة، كان يقول: يا عائش، هذا جبريل يقرئك السلام من ربك يا عائش. وكان يقول في بعض الروايات: يا حميراء، يعني البيضاء. كان يحبها، كان يثني عليها، كان يمدحها، كان يسميها بأحسن الأسماء. لكن ما اسم زوجاتنا في هذا في الجوال؟ والله يا أخواني، شفت عند بعض الناس أسماء يسمي الزوجة القفل، ويسميها الإسعاف، ويسميها الخطر، ويسميها الموت، ويسميها أسماء كثيرة. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: يا عائش، يا عائش، ويثني عليها. وما ثبت أنه سمى إحدى نسائه باسم تبغضه أو يضيق نفسها أو خاطرها.
الأمر السابع، هذه أشياء تعين الزوج على الرحمة والاقتراب من بيتها أكثر، لا يتأفف من ظروفها. هل يمر عليها ظروف؟ نعم. المرأة تمرض، المرأة يأتيها الرشح والزكام، المرأة يأتيها مرض. يعني أحيانا بعض النساء، أسأل الله ألا يبتلينا وإياكم، يأتيها مرض السحايا، فيخرج يعني اللعاب من فمها، لا يتأفف. أيضا إذا جاءها الحيض، النفاس، غيره، يعني يبغى هذه المرأة يريدها أن تكون آلة سليمة ما فيها شيء. الآلات الحديد تغير لها كل فترة، فإذا جاء من هذه المرأة شيء فلا يتأفف الزوج منها ولا يبغضها، ينظر إلى الحسن منها. جلسنا تقريبا الشهر والنصف نصلح بين زوج وزوجته، نقرب وجهات النظر. أتدرون السبب ماذا كان بعد هذه المدة؟ 3 من الأبناء وامرأة صالحة. قال والله بعد ذلك، بعد أن ضغط عليه، والله ما عبت عليها شيء، وأنها امرأة صالحة، وأنها تفديني، وأنها تخدمني، وأنها أعطتني من مالها، لكنها تشخر في الليل. ايش رأيكم؟ والله هذه من الأسباب التي وجدناها عند هذا الإنسان. يا أخي أغمض عينك، يا أخي روح في مكان ثاني. يعني هذه الحسنات كلها ثم تهدم بهذا الأمر. النبي صلى الله عليه وسلم، تقول عائشة: كنت أرجل رأس النبي صلى الله عليه وسلم أمشطه، يعني أسرح له رأسه وأنا حائض، لم يتأفف من حالها. الأمر الثامن، يأكل ويشرب معها. تقول عائشة رضي الله عنها: كنت أشرب فأناوله النبي صلى الله عليه وسلم فيضع فاه على موضع في، وأتعرق العرق فيضع فاه على موضع في. هذا في مسلم. يعني يضع، لكن الآن لو أكلت الزوجة بالملعقة تأكل بعدها؟ مستحيل، ما ولا شيء من هذا الأمر. إذن هذا هو محمد صلى الله عليه وسلم. ومن قال أن هدي خير منه، ومن قال أن شرع خير منه، ومن قال أن فعل خير منه، ومن قال أن يعني هذا الأمر الذي يفعله هو خير مما يفعل محمد صلى الله عليه وسلم، فقد كفر بما أنزل على محمد. الأمر التاسع، يتكي وينام على حجرها. تقول عائشة رضي الله عنها: كان صلى الله عليه وسلم يتكئ في حجري وأنا حائض، رواه مسلم. الأمر العاشر، يتنزه معها، يصطحبها، يتمشى معها، يخصص يوم في الأسبوع، يخصص يوم في الشهر لأولاده، لبيته، يتمشى معهم. بعض الناس جعل وقته لأصحابه. نقول اذهب وتمشي واستأنس واخرج مع أصحابك، لا يكون على حساب بيتك، لكن لا يكون على حساب البيت. أخرج الزوجة، اصطحبها معك في أي مكان، يعني تروح إليه في الشهر مرة. ليس ذلك تخبيبا، لكن أيها الأحبة قصرنا فأصبح جفاف في بيوتنا. كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان بالليل سار مع عائشة يتحدث، يخرج معها ويتحدث معها، رواه البخاري. الأمر 11، يساعدها في أعباء المنزل. كنت أصلح بين شباب، فقل: لماذا إن أصحابك يشتكون منك، لماذا لا تذهب معهم تخرج معهم؟ قال: والله أنهم يتكلمون، يعني الخطوط الحمراء تجاوزوها، يتكلمون أنني أساعد أهل بيتي، زوجتي مريضة وزوجتي عندها عيال وأنا أساعد في البيت، وكنت أخبرهم فأصبحوا يعيرونني بذلك. فهل هذه يعني مسبة لي؟ قلت: لا والله،
أنك تسير على هدي المصطفى صلى الله عليه وسلم. سئلت عائشة: ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يصنع في بيته؟ قالت: كان في مهنة أهله. رواه البخاري. يعني إذا كانوا يغسلون يغسل، وإذا كانت تطبخ معه كان يطبخ معها صلى الله عليه وسلم، كان يخصف النعل، كان يحلب الشاة، كان يخيط الثوب. هذا هو محمد صلى الله عليه وسلم، يقوم بنفسه تخفيفا عنها. وسئلت قالت: كان بشرا من البشر، يخيط ثوبه ويحلب شاته ويخدم نفسه. رواه أحمد. هذه هي مهنة النبي صلى الله عليه وسلم مع أهل بيته، أنه يساعد، أنه يكون في مهنة أهله. 13 يتحمل من أجل سعادتها. دخل أبو بكر الصديق على النبي صلى الله عليه وسلم وهو مغطي وجهه بثوبه، وهناك فتاتان تضربان بالدف أمام عائشة، صغيرتان، يعني لم يتجاوزن 5 سنوات. فأنكر أبو بكر ذلك، أمر بمعروف نهى عن منكر، تمعر وجهه. في بيت النبي صلى الله عليه وسلم يفعل ذلك. فرفع الغطاء عن وجه النبي صلى الله عليه وسلم، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: دعهما يا أبا بكر فإنها أيام عيد. لا يستدل الإنسان أن هذه يعني طبول وأشياء تفعل، إنهما جاريتان لم يتجاوزا 5 سنوات. أحب النبي صلى الله عليه وسلم أن يدخل السعادة على قلب عائشة. الأمر 14 يعطيها حقها عند الغضب. غضبت عائشة رضي الله عنها ذات مرة على من تتوقعون؟ على النبي صلى الله عليه وسلم. إذن لماذا نقول أن الزوجة أنت لا تغضبين علينا؟ الزوجة لا تغضب على الزوج. غضبت عائشة على النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: هل ترضين أن يحكم بيننا أبو عبيدة؟ قالت: لا، ذلك رجل لا يحكم لك علي، لا يحكم لي عليك. قال: أترضين أن يحكم بيننا عمر؟ قالت: لا، ذلك رجل أخاف منه. قال: أترضين أن يحكم بيننا أبو بكر الصديق؟ قالت: نعم. انظر كيف يسترضي خاطرها. الآن لو غضبت: أترضين أن يحكم أباك بيننا، أمك، أخاك، أن يحكم ابنك بيننا؟ يعني بهذا الأمر يا أخوان النبي صلى الله عليه وسلم أدخل يعني أناس يحكمون. ماذا قال عندما جاء يوم من الأيام؟ رفعت صوتها عليه وغضبت، فدخل أبو بكر الصديق وإذا هي ترفع صوتها على النبي صلى الله عليه وسلم، فرفع يده يريد أن يلطمها لأنها ابنته، فحال النبي صلى الله عليه وسلم بينهما، فخرج أبو بكر مغضبا من يعني أني لم أستقد للنبي صلى الله عليه وسلم. وعندما خرج قال النبي صلى الله عليه وسلم: أترين يا عائشة أني منعتك من الرجل؟ فضحكت وضحك، وبدأت الضحكات ترتفع. دخل أبو بكر قال: يا رسول الله، هل لا أدخلتماني في سلمكما كما أدخلتماني في حربكما؟ هذا هو محمد صلى الله عليه وسلم، يعطيها حقها عند الغضب. الأمر 15 يهدي من روعها. كان صلى الله عليه وسلم، هذا عظيم يا أخوان واحفظوه، كان إذا غضبت زوجته وضع يده على كتفها، ما هو في وجهها ولا هو بعصا، كان يضع يده على كتفها وقال: اللهم اغفر لها ذنبها وأذهب عنها وأذهب غيظ قلبها وأعذها من الفتن، وأعذها من الفتن. دعاء كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعل مع زوجاته. الأمر 16 يهدي ويتودد لأحبتها، ناهيك عنها
والزوجة تحتاج أن تأتي إليها بهدية بسيطة وإن كانت في ثمنها رخيص لكنها في معناها وفي مضمونها كبير. إذا أتيت من سفر فأهد، إذا يعني حصلت على شيء معين من أمور الحياة يسعد قلبها فأهد لها وإن كان شيئا بسيطا. النبي صلى الله عليه وسلم يهدي لصويحباتهم، حتى أنه كان صلى الله عليه وسلم إذا ذبح شاة يقول: أرسلوا إلى صويحبات خديجة، أرسلوا إلى أصدقاء خديجة. الأمر 17 كان يمدحها وكان يشكر صنيعها. كان صلى الله عليه وسلم يقول: إن فضل عائشة على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام. وقال لخديجة: هذا جبريل يقرئك السلام من ربك ويبشرك ببيت في الجنة لا نصب فيه ولا صخب. فقالت: وعلى جبريل السلام وعلى رب جبريل السلام. كان النبي صلى الله عليه وسلم يثني على أم المساكين زينب، وكان صلى الله عليه وسلم يثني على سودة بنت زمعة رضي الله عنها أم المؤمنين فيقول: إنها امرأة قوامة، والأخرى متصدقة، والثالثة أحن على العيال. النبي صلى الله عليه وسلم كان يمدح كثيرا، ويمدح صفية رضي الله عنها وأرضاها رغم أنها ابنة يهودي. 18 يفرح عند فرحها. تقول عائشة: كنت ألعب بالبنات أي بالصور عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكن عندي صويحباتي، حتى أنها تأتي بريرة فتنزع هذه كأنها تقول: هذا زوجك، وتلعبين بهذه اللعب أمامه لأنها صغيرة في السن. يعني عقد عليها النبي صلى الله عليه وسلم وهي ابنة 6 ودخل بها وهي ابنة 9 سنوات، يعني لا زالت في ثانية ابتدائي أو ثالثة ابتدائي مثل يعني بنياتنا الآن. فكانت تلعب، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول لبريرة: اتركيها تلعب بهذه اللعب العهن. فكان يفرح لفرحها، كان يفرح لفرح أي امرأة أو أي زوجة من زوجاته صلى الله عليه وسلم. الأمر 19 يعلن إعلانا عن حبه لها ويسعد بذلك لزوجته. يقول صلى الله عليه وسلم عن خديجة: إني رزقت حبها، إني رزقت حبها. هذا في مسلم. عمرو بن العاص عندما جاء كان يأتي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فيهش ويبش في وجهه. يقول: يوم من الأيام تشجعت أن أسأله فقلت: يا رسول الله، من أحب الناس إليك؟ قال: عائشة. انظر، يعلن الحب، أي اسم المرأة عائشة. قال: يا رسول الله، لا أسألك عن النساء لكني أسألك عن الرجال. قال: أبوها. قال: ثم من؟ قال: عمر. قال: ثم من؟ قال: عثمان. قال: والله لو عددت له الصحابة ما عدني منهم، وكنت أظن أني رقم 1 عنده. لكن الشاهد من هذا الأمر، من هذا الحديث، أنه كان يعلن حبه لنسائه صلى الله عليه وسلم وما يتحرج. الأمر 20 ينظر إلى أحسن طباعها. ذكرنا لكم: لا يفرق مؤمن مؤمنة، إن رضي منها خلق، إن كره منها خلق رضي منها آخر. الأمر 21 لا ينشر خصوصيتها. كثير، أنا ما أقول قليل، كثير من الأزواج: زوجتي كذا وزوجتي كذا وبيتي كذا وتلبس كذا وتأكل كذا وتطلب كذا وأتعبتني كذا، أشياء كثيرة جدا. أما النبي صلى الله عليه وسلم فلا ينشر خصوصيته، بيته سر، لأن ما خرج من الباب
أعلن للناس، وأعلن للناس شاع وانتشر. أقول لنفسي ولإخوتي إيانا أن نخرج كلمة واحدة عن زوجاتنا، لأن الزوجة هي زوجتك، وذلك الذي أخرجت له الكلام كأنك يعني تريد أن تبث همومك عنده، كأنه أرفق منك، أرفق لك من هذه الزوجة. لا والله، إنما يسمع ثم يأتي ويقول: أتعلمون يعني فلان بيته والله ليس مسرور، تزوج زوجة، رجل مطلق، رجل نعم، لكن والله زوجته ماشي. ايش رايكم؟ بدأت تنتشر، وهذا يخبر وهذا يخبر. إذا لا تفشي أسرارك خارج بيتك، اكتم أسرارك في بيتك. يقول صلى الله عليه وسلم: إن من أشر الناس عند الله منزلة يوم القيامة الرجل يفضي إلى امرأته وتفضي إليه ثم ينشر سرها. وهذا في مسلم. 22 يتطيب لها في كل حال. تقول عائشة رضي الله عنها وأرضاها: كنت أنظر إلى وبيص الطيب في مفرق النبي صلى الله عليه وسلم. هذا في مسلم. وسئلت: بأي شيء يبدأ النبي صلى الله عليه وسلم عند دخول بيته؟ قالت: بالسواك. انظر، يريد أن يتطيب، يتنظف، يتعطر. قال: حبب إلي من دنياكم الطيب والنساء. النبي صلى الله عليه وسلم كان أجمل رائحة، لأن بعض الناس لا يمسه ماء ولا طيب. أيضا إذا جاءه ضيف ذبح ب3000 ريال لكن ما يأخذ طيب ب70 ريال أو ب100 ريال، يتطيب. وهذا من أهم الأشياء. جاءت امرأة إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه، قالت: يا أمير المؤمنين، والله لا أجلس مع زوجي ليلة واحدة ولا أبقى معه تحت سقف واحد. قال: لما؟ قالت: يا أمير المؤمنين، إنه جاء مع أصحاب له، فنظرت من ثقب الباب فنظرت فإذا هو أنتنهم رائحة، وأسوأهم منظرا، وأشعثهم شعرا، وأقدمهم ملبسا. هذه كلها يعني طعونات رهيبة جدا. فقال: اذهبي. ثم قيل: إلي بالرجل. فجاءوا به فإذا هو كما قالت فيه. فقال: اذهبوا به إلى الحلاق ليرجل شعره، وأعطوه حلة، وأعطوه عمامة، ومروه بأن يغتسل، أن يصيب الماء جسده. وبعد أيام قال: تعال إلى مجلسي. فجاء. قال: إلي بالمرأة. فجاءت المرأة. قال لها: إذا جاءت المرأة زوجتك فقم إليها وضع يدك عليها. فجاءت المرأة. قال: ما تنقمين من زوجك؟ قالت: ما قلت لك يا أمير المؤمنين؟ وعدت الأسباب. فقام الرجل ثم وضع يده عليها فالتفتت وقالت: أما تتقي الله؟ امرأة متزوجة وفي بيتي وفي مجلس أمير المؤمنين، كيف تضع يدك عليها بغير حق؟ إني أشكوه إليك يا أمير المؤمنين. قال: تفحصيه، انظري إليه. فنظرت إليه قالت: يا أمير المؤمنين، كأني أعرفه قبل ذلك، يعني كأني قد شفته. فقال: تفحصيه. فنظرت إليه فعرفت أنه زوجها. قال الراوي والرائي: والله ما خرج وما خرجت إلا ويدها في يده. انظر، يوم غير شكله وتنظف. أما بعض الناس ثم بعد ذلك يطلب من الزوجة أشياء وهو لا يتنظف ولا يتطيب. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يتحمل صدودها ومناقشتها وصراخها. يقول عمر: صخبت علي امرأتي فراجعتني فأنكرت عليها ذلك، فقالت: لما تنكر علي ذلك؟ فوالله أن أزواج النبي صلى الله عليه وسلم كنا يراجعنه وهو خير منك. هذا بالنسبة
للتحمل في صراخها ورفع صوتها وغيرها، فقد تحمل عمر وقد تحمل الذي هو خير منه محمد صلى الله عليه وسلم. كيف حالنا مع المناقشات البسيطة؟ كيف حالنا في بعض الأمور البسيطة التي لا تتجاوز أشياء؟ كم والله يا أخوان رجل يمد يده على زوجته في سوق لأنها طلبت زيادة، يعني شيء معين، فقالت يعني نرجع مرة ثانية نأخذ هذا الغرض، نأخذه الآن، وكلمة منه وكلمة منها، ضربها أمام الناس. هل تستحق هذه المرأة أن يمد عليها اليد الآن أمام الناس؟ وأين كرامتها بعد ذلك؟ الأمر الذي يليه لا يضربها ولا يعنفها، وذكرت أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يضرب امرأة قط. الذي يليه يواسيها ويمسح دموعها، لأن أكثر ما عند المرأة هي الدموع. كانت صفية مع النبي صلى الله عليه وسلم في رحلة، فأركبها على بعير، فجاءت إليه قالت: يا رسول الله إنك أركبتني على بعير بطيء، يعني نساءك تركبهن على جمل سريع وأنا على جمل بطيء، أخرني. وكانت تبكي، فكان يواسيها ويمسح دمعها صلى الله عليه وسلم. أيضا يحرص على احتياجاتها. قال صلى الله عليه وسلم: أطعم إذا طعمت، واكس إذا اكتسيت، يعني لا يميز نفسه عنها. فبعض الناس يأكل مع أصحابه كثيرا لكن في بيته لا يأتي بشيء ولا يطعم، وكذلك الملبس وغيرها. الذي يليه يتفقد حال نساءه. كان صلى الله عليه وسلم يدور على نسائه في الساعة الواحدة في الليل والنهار، يتفقد نساءه. بعض الناس إذا تزوج ترك الأولى أو بعد ذلك ترك الثانية ثم يهجر ويقول: ما دمت أنا أعطي أكل وأيضا عندها بيت وعندها أولاد. هل هذا هو العدل؟ يأتي يوم القيامة وأحد شقيه مائل يداعبها بكنيتها، يكنيها. كنا نساء النبي صلى الله عليه وسلم لهن كنى، فجاءت عائشة قالت: يا رسول الله كل النساء لهن كنى إلا أنا، فقال: أنت أم عبد الله. يضحك في بيته صلى الله عليه وسلم كما فعل مع سودة ومع عائشة. عندما جاءت عائشة وسودة، وكان يضع قدمه في حجر سودة وقدم آخر في حجر عائشة، فجاءت عجينة فأخذت عجينة عائشة ثم رمت وجه سودة وضحكت. النبي صلى الله عليه وسلم يعني سحب رجله من حجر سودة، يعني يقتصي، فأخذت العجينة ثم رمت وجه عائشة وضحك صلى الله عليه وسلم، ودخل السعادة في بيته ومع نسائه، ولم أيضا يسبب مشكلة بينهن لا ينقصها عند الأزمات. هذه بعض المقومات التي تجعل البيت المسلم سعيدا كما كان بيت النبي صلى الله عليه وسلم. قبل أن نختم وقبل أيضا أجيب على بعض الأسئلة سريعا. هذا سائل يقول: في دراسة أجريت على الحيوانات والبشر، وجد أن الحيوانات الذكر والأنثى لا ينفصلان إذا كان بينهما أطفال مهما حصل، فالأب يحضر الطعام والأم تهتم بالحضانة. فسبحان الله سبحان الله، أنا أقول مثلك، إذا كان هذا هو حال الحيوان وهو لا يعقل وليس له عقل ويميز هذا الأمر ويعتني بالزوجة ويهتم بالزوجة ويقدر الزوجة، فما بال الإنسان؟ ما بال المسلم؟ ما بال الذي يكسب من هذه المعاملة أجورا وقد يدخل الجنة بحسن التعامل مع زوجته؟ فنوصي هذا الإنسان، يعني ليس الحيوان هو حيوان وليس قدوة، لكننا نقول أن هذا المسلم يؤجر، فنريد أن يكون خيرا مما ذكر. أيضا سؤال يقول: أنا نويت الحج إن شاء الله وسأترك زوجتي وولدي عند أهلها حتى أعود، فهل يجب أن أضحي؟ وإذا يجب فكيف أضحي في مكة أو عند أهل زوجتي؟ بالنسبة للحاج، وهذه أسئلة الناس كثيرا، يقول: أنا هل أكتفي بالأضحية
ألا أكتفي بالهدي إن كنت قارنا أو متمتعا، أو أكتفي بالأضحية في هذا المكان، أو لا أضحي، أو يسقط عني الأضحية، أو أترك زوجتي مع أهلها. نقول أن من نوى، من أراد أن يضحي وله قدرة وله جدة. كان بعض السلف، بعض الخلفاء، يجعل من يلف على مصليات العيد من كان له جدة ثم لم يضحي كان يقام عليه التعزير. فمن وجد جدة واستطاع أن يضحي فليضحي، سواء كان زوجته عند أهلها أو في بيتها. الأضحية سنة، وهي سنة أبينا إبراهيم، ولا يكلف الله نفسا إلا وسعها. وأيضا اتقوا الله ما استطعتم. بعض الناس ما يستطيع أن يضحي فتسقط عنه الأضحية. إذا كان الحج سقط عنه وهو فريضة، إذا كانت الزكاة، إذا كان الصوم يسقط عنه، إذا لم يستطع فلا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لكن إن كان عند هذا الرجل أو غيره قدرة فليضحي، كم له من الأجور إن فعل هذه السنة. أما بالنسبة هل يضحي في مكة أم هنا، فإنه يضحي في مكانه، يضحي، يوكل الوكيل، والوكيل له أن يحلق، فلا يتقيد بما وكله الأصيل، لأن هذا الرجل لا يتقيد هو في الحج إذا جاء يوم العيد يحلق. بعض الناس يقول هل آخذ من شعري شيء ما دام وكلت واحد؟ لا، أقول لا، أنت الأصيل لا تأخذ من شعرك شيء ما دمت مريدا للأضحية. أما الوكيل هو الذي يأخذ من شعره. فأختم لهذا الرجل أنه إذا أراد أن يضحي يعطي الأضحية زوجته عند أهلها، أو يوكل وكيلا في بيته، أو إن كان يستطيع أن يعطي شركات، لكن الأولى أن يضحي بنفسه. هل يجوز للمرأة زيارة القبور؟ لا، وإن كان ولدها أو قريبها، فقد نهيت المرأة عن زيارة القبور ورخص للرجال. يقول جدي متوفى وعليه 6 أيام صوم، فهل يجوز لبناته أن يصمن عنه أو صدقة أو إطعام؟ نقول لا، إن كان مات من مرض أو من كبر، مرض لا يرجى برأة أو كبر، فإنه ليس عليه صيام ولا على وليه، وإنما الصيام الذي يقضى هو صيام النذر. لدي مرض مستعصي صرع، وأفطرت عدة أيام من رمضان، وكل ما صمت مرضت وأغمي علي، هل يجوز أن أتصدق على كل يوم من أفطره؟ نعم، لأن إذا قرر الطبيب الثقة أن هذا الصرع يؤثر عليك وأنك لا تستطيع معه، لأنه يدخل في حكم الإغماء، فلا تستطيع أن تتملك نفسك، فلك أن تطعم عن كل يوم مسكين، وهو 1.5 كيلو. أسأل الله بمنه وكرمه أن يوفقنا وإياكم لطاعته. عندنا إن شاء الله سحوبات وهدايا عن طريق القرعة واختيار الرقم، وأختم الآن بالدعاء ثم نختار. اللهم يا حي يا قيوم يا كريم يا منان يا غفور يا ودود يا رحمن يا رحيم، أسألك بعزك الذي لا يرام وبملكك الذي لا يضام بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك من حضر معنا، من أعد لمثل هذه السلسلة المباركة. أسأل الله أن يشرح صدورهم وأن ينور قلوبهم وأن يعلي ذكرهم وأن يجمعنا بهم في الفردوس الأعلى من الجنة. اللهم من كان منهم بحاجة إلى قضاء دين اللهم فرج كربهم واقضي ديونهم ووسع عليهم وارزقهم رزقا حلالا طيبا مباركا. اللهم من كان منهم بحاجة إلى أن يرفع الله ما علق بجسده من المرض اللهم طهر أجسادهم من المرض، اللهم اجعل ما أصابهم علوا لهم في الدنيا والآخرة. اللهم من حضر معنا من الشباب وأراهم كثر اللهم احفظ عقولهم، اللهم احفظ أجسادهم، اللهم احفظ قلوبهم، اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم، اللهم اكفهم شر الأشرار وكيد الكائدين، اللهم وفقهم في
في دراستهم، اللهم وفقهم في وظائفهم، اللهم وفقهم في زواجهم، اللهم اجعلهم بارين بآبائهم أحياء وأمواتا. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم اربط على قلوبهم، اللهم ثبتهم، اللهم انصرهم نصر عزيز مقتدر. اللهم انصر جنودنا، اللهم انصرهم، اللهم انصرهم يا رب العالمين. اللهم اكفهم شر الأشرار وكيد الكائدين، اللهم اخلفهم في أهلهم خيرا يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا أهل السنة والجماعة في اليمن، اللهم انصرهم في سوريا والعراق وفي كل مكان. اللهم عليك بأعدائك أعداء الملة، اللهم اجمعهم عددا، فرقهم بددا، ولا تبكي منهم أحدا. اللهم لا تعلي لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم لمن خلفهم عبرة وآية. اللهم وفق خادم الحرمين الشريفين ونائبيه لكل خير، اللهم امدهم بالصحة والعافية، وارزقهم البطانة الصالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم. شكر الله لكم، بيض الله وجوهكم، رفع الله قدركم، اعتذروا عن الإطالة، وصلى الله وسلم على رسوله.